صباح يوم جمعة جديد. صباح خير، صباح تفاؤل، صباح الخير يا شوشو، وصباح الخير على كل المتابعين. اليوم النهاردة معاكم برعاية شروق. قمنا الصبح كان يوم جميل بصراحة. النهاردة الجمعة يوم من غير ثانوية عامة، ومشمشة كمان بتروق معانا وبتصبح عليكم. روقنا بيتنا ودخلنا على مطبخنا، ده مطبخ ده في البيت ومعاكم أمل، وقلنا نحضر أحلى فطار النهاردة. فطار جميل من تلاجتنا وعلى قدنا. حتة جبنة قديمة كانت عظيمة صراحة، يعني عليها حتة طماطماية وشوية زيت وحبة طحينة. مفيش أجمل من كده. أنا دي كفاية عندي كل يوم مع كوباية شاي تفطرني لوحدها. والله كانت ريحتها جميلة، عايزة بقكم كلكم. وكمان طبعا الراعي الرسمي لفطار المصريين طبق فول، بس بقى ايه، متحبش وجميل. شوية زيت، شوية ملح، شوية كمون كده بحب، شوية طحينة وعصرة ليمون. يا سلام بقى الفول بالليمون وشوية شطة. وأجمل لو حطينا عليه بقى ايه، شوية زيت حار، بقى زي العربيات بالظبط يا جماعة. شوفوا الجمال. اما اعمل حاجة كلف، وكله من البيت عندنا الكمون والكزبرة والليمون. مفيش زيت حار مش مشكلة، بس لو فيه بيبقى أجمل. شوف يتاكل حاف والله، ولا كأننا جايبينه من على عربيات الفول. يا سلام. بس حاجة بسيطة، حتة جبنة قريش، شوية شطة وحبة زيت وبس كده. وكنتوا تقولوا لي حطوا طماطم، حطوا فلفل، حطوا. أنا بحبه كده. بتفكرني قوي الجبنة القريش والشطة بزمان وأنا في الثانوي. كنت أجي أعمل سندوتش منها وكوباية شاي وأطلع جنب العصافير. هو ده الغدا بتاعي بعد ما أروح قبل ما نعمل العشاء. وطبعا الراعي بتاع الفطار أم الخلول اسكندرية. أنا دايما أم الخلول معايا في أي حتة، وحبة عسل أسمر ومخلل. ويا سلام على لقمة الفول دي بقى بزيتوناية، كوكتيل رهيب. وبعدين طلعنا الجنينة عبال شوشو ما تعمل الشاي. أبو علي بقى قصلي الملوخية. شوفوا الجمال كده من بلدنا. شفتوا الحركة دي؟ شفتوا الجمال؟ طبعا النهارده مش هنعمل ملوخية، بس هفرزها واشيلها. وادي شوشو جابت لي بقى كوبايه شاي بالنعناع، وقالت لي تعالي بقى نتمشى في جنينتنا نتفقد احوال الرعيه بتاعتنا. ادي الفلات ونشوف الطماطميات، وشوشو بتصبح عليكم. والورده بتقول لها صباح الخير يا شروق، وبتقول صباح الخير لاحلى متابعين. فين اللايك؟ الورده بتقول لكم فين اللايك لشروق وفين المتابعه. شوفوا البتنجانه دي. شوفي بقى، دي اهداء مني هنا ومن للقناه والمامتي حبيبتي، هي بتحب الخضار. شوفوا الجمال. وبعدين دخلنا نعمل اكلنا. حمدي قال النهارده انا خلاص براءه من الثانويه العامه، انا عايز اكله النهارده كلنا بنحبوها اجمعنا عليها. هنعمل بيتزا. هعمل لهم بيتزا عادي بالدقيق الفاخر العادي، لكن انا هعملها معاكم النهارده بالحبه الكامله. ونشوف. انا كنت بقطع الطماطم، وشوشو كانت بتشاركني في الزيتون. وطبعا من ورا الكاميرا في بابا صلاح وحمدي ومنى وحبيبه بنت عمتهم، كله كان بيساعدنا. في حرامي سرق زيتونه وانا بعمل. شفتك في التصوير يا شوشو، شفتك وانا بسجل الصوت. ماشي يا شروق، عماله تاكل وانا بقطع. قطعنا الطماطم وقعدنا نرغو بقى مع بعض. كانت لمه والله جميله بصراحه. اللمه والعمل الجماعي ده انا بحبه. في ناس من ورا الكاميرا انتم مش شايفينها، ممكن يكونوا بيعملوا حاجه على النار، بيناولونا الطماطم بياخدوها. كله كان عمل جماعي. كان يوم لذيذ وحلو. كان ناقص لولو حبيبي، بس هو في الجيش. ان شاء الله اما يرجع بالسلامه نعمل يوم جميل. وشوفوا بقى الهانم قاعده تقطع الزيتون وتسهيني وتاكل كل شويه واحده، وانا اقول حبيبه ماما قاعده مع ماما النهارده. يا سلام. تقول لي بصي انا خلصت قد ايه انا خلصت الطماطم كلها وهي لسه في دول، وبعمل في الفلفل. يا اختي شاطره يا اختي. وقعدنا نرغي ونحكي. بصوا اجمل حاجه في اليوم هي اللمه، واحنا كلنا مع بعض. طبعا انا خفيت الصوت، لان لو الصوت بتاعنا طلع هنتفضح على قناه الجزيره من الكلام اللي قلناه. الحمد لله يعني الحمد لله. قعدنا نحكي، نفتكر علي، نفتكر وهو صغير كانه كان معانا. والقعده دي فكرتني باخواتي ومامتي واولاد اخواتي، وبقول يا ريت كانوا معايا، وحشوني. قلنا خلاص اما علي ينزل ولا حاجه ونحاول نروح يوم نقضوه في اسكندريه ونتجمع كلنا مع بعض. شوفي اللي بتاكل زيتون تاني يا شروق، اصبري عليا، كل ده مخصوم من الزيتون بتاعك. منك يا شوشو.
بتسهيني. وخلصت الفلفل والطماطم وكملت معاها الزيتون، قلت لك شاكره يا ماما عملت لك الزيتون. بس كان يوم لذيذ، وشروق كانت عسوله ومساعداني من اول اليوم صراحه. اهي خلصت لكم الزيتون. والطماطم بتوريكوا عملت ايه. انت اللي عملتي ده، شكرا شكرا، اي خدمه. وجبنا الصدق. كانت وقتها ماما بقى بتتصل عليا بالتليفون، قعدت اتكلم معاها شويه وشروق كانت بتساعدني. كملت رغي بقى مع ماما، كانت وحشاني زي ما تكون حاسه بيا وانا بقول وحشاني ماما. لقيتها رنت علينا، بتعملي ايه يا امل؟ قلت لها بعمل صدق، هنعمله بيتزا لحمدي. شوشو بتقول لي قولي لتيتا شوفي شروق كبرت، حفيدتك كبرت وبتعرف تقطع صدق. شفتوا الهنا اللي انا فيه؟ كبرت، ايوه كبرت، بتقطع صدق وبتعمل اندومي يا جماعه، كتر خيرها. بنتي طباخه ماهره ماهره. مش كده يا شوشو؟ انا اسمعي بتضحكي. لسه بعد التسجيل لسه هنشوف حكايه الزيتون اللي كان بيتسرق وانا بعمل الفيديو ده. سلام على مش محدش اي حد يا جماعه يقطع صدق. شفتوا تقطيعه شروق؟ شفتوا التفاصيل بتوريها لكم، تفاصيل غير عاديه. يا سلام. وهنا بقى قمت خلصنا تقطيعنا، قلت عجنت لهم اللي هو البيتزا بتاعتهم بالدقيق الفاخر. وده يا جماعه معاكم دقيق الحبه الكامله بتاع الغله بتاعتي، طحناه كله على بعضه اهو. خدت منه كوبايه واحده على قد صينيه بيتزا واحده عشان اجرب. حطيت له برده نفس المقادير، كلفته. بنعمل بيتزا يعني كتروا وبلاش تستخسروا طالما اكله حلوه. كان عندي معلقه، انا كنت عامله بيضايه للدقيق كله الفاخر وكله، خدت منها معلقه. وحطيت معلقه سمنه ونص مايونيز عشان اطعم العجينه واخليها هشه، وملح وسكر والخميره بتاعتي. وهبست السمنه بالمايونيز بالبيض، وخدت معلقه زبادي. علبه الزبادي حطيت كلها الا معلقه منها على الدقيق الفاخر، وخليت معلقه لكوبايتي. كل ده بيخلي معانا البيتزا هشه وجميله. اهي كوبايه دقيق، انا خدت نص ميه معايا، مش هحطها كلها. اهم حاجه في دقيق الحبه الكامله وانتوا بتعجنوه لازم أن يكون ناشف معاكم شويه، يابس او لابس او ناشف شويه، ما تلينوش العجينه، ما تبقاش طريه عشان مش هتعرفوا تبططوها. الدقيق ده بيسيح مش زي الدقيق الفاخر، ما عندوش عضلات وقلب. وما تعجنوش كتير، يا دوبك تلموا العجين 5 دقايق كله عجن. انما الفاخر اعجنوا براحتكم ولدتوا، ده مش عايز لت كتير، حاجه بسيطه كده. ورصت ايديا نقطه زيت كده وعملتها. وعبال ما تخمر هشيلها تخمر هي والبيتزا التانية. عبال ما تخمر هعمل كاتشب على النار احضره عشان شوشو طبعا بيتزا بتموت في الكاتشب. هعمل كاتشب وهعمل الصلصه بتاعه البيتزا بالزعتر. كل ده بنعمله في البيت، ما بنجيبوش من بره. وادي العجينه لسه بتتلم اهي. يلا يا ست عجينه، ما خدتش وقت والله معايا. بصوا ناشفه شويه، هو الزيت اللي عامل لها لمعه بس. وحطيتها تخمر. وادي الكاتشب اهو، كرملت السكر بتاعي وحطيته، وعملت صلصه البيتزا. وكمان شوحت الصدق وجهزت على العجين يخمر. خمر العجين، حضرنا الصواني كلنا وقعدنا، كله كان بيساعد. شوفوا دي الحبه الكامله، هي دي البيتزايه بتاعتي، مش محتاج نشابه، بيتبطط بالايد والله. هو طري مش زي الدقيق التاني خالص. وما اقولكمش بقى على الطعم والحلاوه، كان حاجه تانية خالص. كله ضقم البيتزا بتاعتي، حاجه هشه وجميله. النتيجه حلوه، بس عشان انا حاطه له حاجات كمان ترفعه، وخفيف. وما قدرتش اكمل الصينيه كلها، انا اكلت جزء، في حد كل بالليل تاني مشمشه طبعا انا عطيت لها منها، والصبح فطرت بالباقي. مشبعه، بتاكلوا بتحسوا ان انتوا شبعانين. طبعا من ورا الكاميرا ناس بتساعدنا. شروق فرحانه بالشوكه، هي اللي بتنغز بالشوكه. هنا بابا قال لي انا هحط لك الصلصه بتاعتك، انما عندي منى هي اللي كانت بتحط، وحبيبه كانت بتناولني الصواني وتدهنهم لي. وهنا ابو علي بقى دهن لي صلصه البيتزا. شوف بقى الجمال، كله بيشتغل. حمدي كان بيجيب لنا الطلبات ويجي من بره اي حاجه احنا عايزينها، كله كان على قدم وساق. وهنا بدات شروق اهي اتخرمتها عشان ما ترفعش معايا توقعي الحشو في الفرن. شوفوا الجمال. بعدين رشيت لها بقى دي جبنه قصاقيس رومي او تركي، بتتباع هنا عندنا في المعامل. بحطها من تحت عشان لما تسخن يلزق عليها المكونات، الطماطم والفلفل ما تقعش، تمسكوا البيتزايه كده حاجه ماسكه اهو. برص وببتدي بقى ارص لها طماطمها، فلفلها، الزيتون، الصدق، وارجع احط طماطم تاني. انتوا عارفين كلكم ان انا واولادي بنحبوا البيتزا تكون مليانه وحلوه، مش شرط صدق، الخضار بتاعها كتير، تبقى مزلزطه كده. دي الحاجه الوحيده اللي اجمعنا عليها. ما انت تلاقي عيل رخم كده في البيت دايما يقولك ما بحبش الفول،
ما بحبش الجبنه. عيل رخم يقول لك انا ما باكلش السمك. في لازم حد يفسي في الاكله كده، الا البيتزا كله اجمع عليها الحمد لله. خضار كتير وزلزطه كتير. شروق تقول لي كتري يا ماما، انا عايزه امسكها الاقيها تقيله. ماشي، احط شويه صدق كده رشه تجميليه، والباقي كله خضار بقى. وادي زيتون تاني، بصراحه مش عايزه اقول لكم. وبحط لها كمان قصاقيص رومي تاني شويه كده عشان تحمل معايا في الجبنه، ابقى مكلفه يعني. كتروا وبلاش تستخسروا. وبعد كده اسويها في الفرن على الهادي، وساعه ما تستوي او نار متوسطه كده تستوي اطلعها، ارش لها الموتزاريلا بقى، دي اللمسه الاخيره، وادخلها تحمر وشها. اهدي من تحت او اطفيه، واولع بقى من فوق او الشوايه تحمر واطلع. ويا سلام على الجمال. والله الحبه الكامله كانت عامله لعب. كله قال لي يا ماما المره الجايه اعملي لنا معاكي البيتزا بتاعتنا بالحبه الكامله. اهي شوفوا بقى اللحظه دي، والمخرطه، ايوه بالمخرطه. شوفوا الجمال. شوفوا الموتزاريلا عملت الشغل كله. انا رشه بسيطه والله على الوش. كانت جبنه جميله جايبينها من عند بابا صاحبه شروق، فعشان كده شروق بقى عامله الراعي الرسمي للبيتزا بقى. جبنه بتشد والله. شوفوا الحبه الكامله، شوفوا الهشاشه اللي في العجين، شوفوا الجمال. شوفوا طريه ازاي وزي السفنج. الله، شوفوا الجبنه يا شروق، جبنتك انتي وصاحبتك جميله يا شروق والطعم ما اقولكمش، كان لذيذ. كلنا وهيصنا، واللي قام غسل المواعين، وبعد كده اتجمعوا هم وحبيبه بنت عمتهم ولعبوا سكرو. ما كانش حد ماسك موبايلات. وختم اليوم بشوشو راحت مع بابا صلاح المولد. عندنا مولد في البلد. جابوا حلويات وحمص وحاجات حلوه كتير، وغوايش لشوشو. اوعوا تنسوا غوايش شوشو، حابه اوريها لكم. وعملنا بقى ايس كوفي، واكلنا حلويات المولد، واتجمعوا وكانت شافوا افلام، وكانت سهره حلوه. يا رب ما يحرمكم من حبايبكم يا رب، ويملأ قلوبكم كلها دفى.